ابو كاس. انا المخرج ايهاب رافع، مخرج اعلانات، وحاليا ناشر نجمه الفريم اللي هو النجاح. انا اشكر فريقي اللي ساعدني، هو فريق Traffic Light، واشكر استاذ حيدر النعيمي، واشكر الناس اللي دائما اللي هم خلف الكواليس، اللي هم اهم اللي يدعمونا، وزوجتي اللي متحملة دائما انا خارج البيت وسهرانين على نقدم الاشياء الجميلة. شكرا للجميع.